هذا البرنامج برعاية عطر قوي يدوم طول اليوم، تديني الثقة أعبر عن نفسي أكتر. لكس، جمالك وأكتر. ليه خالي أصر على أمي إن أنا أخش إدارة أعمال؟ لما لقيت جارنا وقال لي ما تحكم على الكتاب من عنوانه. قصده كان شنو؟ ليه مديري نقلني نقلة لقسم تاني وقام رقى زميلي؟ صاحبتي اللي عرفتني بزوجي الحالي سلام الله بقت ما بتديني له. ناس بيمروا في حياتنا وحاجات بتتقال لنا ويا بتغير نظرتنا في وقتها أو بنتذكرها بعد فترة ونقول سبحان الله. عشان كده أصروا إن أنا أقرأ القراية دي، وعشان كده جارنا نبهني لمعاملتي مع الناس التانية، وحتى مديري نقلني نقلة نوعية، وصاحبتي اللي قاطعتني كانت السبب في حياتي الأسرية، وكثير كثير من الأمثلة دي. عموماً خلونا نتوج اللحظة دي ونشكر ناس كان لهم فضل في الحتة اللي إحنا وصلنا ليها. من لا يشكر الناس لا يشكر الله، وصحيح تدبير الخالق محكم ودايما له خير. ستيف جوبز صاحب أبل ما نجح في حياته إلا لما انطرد من عمله، لقى فرصة إنه يركز على شغفه في التكنولوجيا والاتصالات. شارلز ثرون اللي هي الممثلة لو ما جاعت واضطرت إن هي تمشي البنك عشان جايها حوالة قامت عملت دراما لأنه أبوه يصرفوها $500. ما كان جون كروسبي اللي هو المخرج شافه وقدمه للسينما. لو ما زاد عداء أهل مكة للرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه ما كان أهم حدث في تاريخ الأمة الإسلامية حصل. حلقتنا الليلة خاصة وممكن نقول شخصية بالنسبة لي. نرجع لعنوان الحلقة، إنه في ناس وأشياء في حياتنا بتحدد مسارنا في الدنيا دي. تحديد مساري في الحياة بدأ من البيت. امتحنت شهادة عربية سنة 96 وقدمت جامعة الخرطوم معمار وقبلوني قبول عام. طبعا من أحلى الجمل اللي أنا بحبها لأنه طبعا بيعكس إن أنا كنت مجتهدة. طبعا عادة بيشيلوا 11% من المجموع الكلي عشان يقوموا يعادلوا به الشهادة السودانية. في السنة دي قامت الجامعات أو جامعة الخرطوم قفلت لأسباب سياسية أو إدارية. قام اقترح علي الوالد الله يديه العافية إن أنا أمشي لندن وأعمل كورس باللغة الإنجليزية فيها أقوي اللغة وأجي ألحق الزمن بتاع فتح الجامعة. وفعلا مشيت عملت الكورس لمدة 6 أسابيع، وصادف أثناء ما إحنا هناك إنه المدارس فتحت، فقام اقترح الوالد إن أنا أخش المدارس ونضرب عصفورين بحجر، فيها أجود اللغة وأبدأ في مواد سنة أولى جامعة، وبعدها ممكن أجي ألحق الجامعة. عز علي إنه يخليني براي، لكن قعدت والفترة مشت. مرت ال3 شهور، لما جيت راجعة الجامعة ما كانت فتحت. قام اقترح علي إن أنا أرجع تاني وأواصل، أكون مشيت وقطعت شوط حتى في المواد بتاع السنة الأولى لأنها كلها حتحسب لي. وفعلا سمعت الكلام ورجعت، ووقعت لي رسالته. كان هدفه إنه يوفر لي بيئة تخدمني وتوفر لي فرص وتفتح من مداركي. وقريت هناك الأي ليفلز ودخلت جامعة في لندن كوين ماري، وقريت البكالوريوس والماجستير في هندسة الفضاء. مسار حياتي كله تحدد واتخطط بناء على رؤية شخص وظروف معينة، والشخص ده أنا بفخر به شديد. لما تكون في مفترق طرق أو في مرحلة انتقالية في حياتك وبالأخص على الصعيد المهني بتكون محتاج لنوعية ناس معينة حواليك، ناس صح، ناس يبقوا لك وقود للمرحلة الجاية. حنتكلم هنا عن 3 أنواع مهم جدا يكون وجودهم حواليك في الفترة الانتقالية أو في المرحلة الصعبة دي. النوع الأول شخص بيعمل له في حاجة أنت طامح فيها. ليه؟ لأنه الزول ده أكتر خبرة منك في المجال ده وحابب إنك تخش فيه، فلازم حتستفيد منه. 2 متصالح مع نفسه ومع المرحلة اللي هو وصل لها في طريقه المهني. 3 حيساعدك في رسم خارطة الطريق وتحديد الهدف. 4 ممكن يبقى لك مرشد لو أنت اخترته، واحتمال كبير يكون سبب لحاجة كبيرة في حياتك. النوع الثاني شخص محترف اختار نقلات غير تقليدية في مساره المهني. ليه؟ الزول ده واعي بقدراته ومؤهلاته ما تم استخدامها على أكمل وجه. 2 الزول ده واثق إنه عنده مساحة يستوفي بها شغله. 3 مر بصعاب كثيرة واجتازها، حيبعث فيك الأمل وكلمة ممكن. 4 هو زول صلب ممكن تتكي عليه في حالة شعرت بالضعف أو التردد. النوع الثالث الأصدقاء والأهل البعيدين عن دائرة العمل. ليه؟
1. صديقك أو قريبك بيلعب دور قوي ومختلف وبيكون هدفه الأساسي إنك تصل لغايتك وسعادتك. 2. بيغنيك من توضيحات كثيرة ناس العمل خبرة فيها. ليه خليت المجال ده؟ ليه مشيت للشركة الفلانية؟ المدير داك ما زي المدير ده، البيئة مختلفة وإلى آخره. ديل ما بينصحوك، ديل بيحققوا معاك، لكن زولك بيسمعك. الأصدقاء والأهل ديل عاملين زي الحكاية، بيذكروك أحيانا بقصص قديمة. على سبيل المثال خلينا نقول إن أنت عندك خبرة في الصيدلة وقررت إنك تمشي على الموارد البشرية. نقلة غريبة لكن ممكنة. بيجي مرايتك وبيقول لك انت من زمان اصلا زول ناس، متذكر في الحلة لما كنت بتسمع فلان، متذكر لما كنت بتساعد فلان. حاجة زي دي ما بيقول لك الا زول مقرب، واثر حاجة زي دي ما بيجي الا في جرح. مرايتك بيوريك شنو صفاتك في لحظة تشتت، وشنو اللي بيضحكك، وشنو اللي ما بتقبله. وده برضه ممكن يصادف قرار مصيري ممكن تاخده. في تحديد مسارك بتحتاج لناس يوجهوك وينوروك. أغلب حياتنا عبارة عن ملعب كبير، مرات بتسدد أجوان ومرات بتصد كور، بتغلب وبتخسر، ولما تتمرد بتطرد. مرات بتلعب بجرأة ومرات بتلعب بذكاء ومرات بتلعب بحذر، لكن هدف حياتك ما بيطلع تسلل. الختام جاء، أتمنى منكم السمع والشوف. لو عجبك المحتوى اعمل لايك، ولو ما عجبك قدم السبت. برحب كثير بآرائكم ومقترحاتكم. في أمان الله. لاكس بزيت الزهور، عطر قوي يدوم طول اليوم، تديني الثقة أعبر عن نفسي أكتر. أنا أكتر من مجرد وش جميل، أنا أكتر عشان عايزة أنجح، أنا أكتر عشان عندي طموح. رحبوا بخبيرة الأزياء السنية. أنا أكتر لأني واثقة إني أقدر أبقى تحت الأضواء. لاكس، جمالك وأكتر.